Take 1. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل كم يوم طلعت نظريات مؤامرة واخبار غريبة هواية على انه جيم كاري استبدلوه او استنسخوه، او واحد متنكر ومسوي ميك اب وقناع على وجه جيم كاري بحفل. فشنو السالفة؟ شنو اللي صار؟ هواية اخبار غريبة. اللي صاروا بحفل جوائز السيزر اللي صار في فرنسا 2026، كرموا جيم كاري بجائزة شرفية وتكريمية على السنوات الطويلة اللي سواها بشغله كممثل. بس بنفس الوقت الناس لاحظت شكل جيم كاري يعني متغير او غريب، اشياء شيء غريب صار بوجهه، شكله مو طبيعي. وانا بصراحة لاحظت هيجي، بس ما قلت نفس اللي قالوه هم، واللي هو كان شيء غبي كلش. طلعت نظريات مؤامرة هواية وغريبة، قاموا يقولون على اساس اللي يعني الهوليوود، مجتمع هوليوود، انه بدلوا جيم كاري بواحد يشبهه او هيك يعني، او مستنسخينه، لانه جيم كاري على اساس كان ما يسكت، دائما يحكي وينتقد الهوليوود والسياسات الماسونية اللي سووها والاجندات اللي بثوها دائما، واللي انتشر بال social media انه استنسخوا جيم كاري. يعني مرة قالوا بدلوه، مرة قالوا استنسخوه. والنظرية الثالثة طلعت انه على اساس واحد makeup artist يسوي اقنعة وجوه ممثلين وهيجي، هو اللي راح للحفل ولابس قناع على جيم كاري ومتنكر. طبعا هذا كله غباء بغباء. اولا سالفة جيم كاري ينتقد سياسات هوليوود والماسونية ويفضحهم ما ادري شنو، هاي كل اخبار ما اعرف صار اخر 10 سنوات منتشرة، كلها غباء بغباء وغلط بغلط. لانه جيم كاري اساسا هو واحد من هوليوود، هو اصلا ممثل ممثلين هوليوود، واستمتع بهوليوود واخذ حقه من هوليوود من الشهرة والفلوس. فسالفة انه يحكي عليهم ما كلها كذب بكذب، مجرد كان يمر بحالة اكتئاب وقام يتصرف تصرفات غريبة على الانترنت، لا اكثر ولا اقل. النقطة الثانية انه استنسخوا جيم، ما اعرف يعني شنو يستنسخونه، يعني هو ورقة حتى يستنسخونه، لو روبوت لو شنو، شنو الاشياء الغبية. الناس يعني تصدق تحكي اشياء عبالك قاعدين بافلام احنا وعالم خيالي، كل اخبار غبية بغبية، ما اعرف شلون يصدقون. والثالثة انه هذا ال makeup artist المتنكر، هاي طلعت اخبار كلها كذب بكذب، مجرد يستخدم صور AI، ولا متنكر هو ولا هاي. واصلا طلع رئيس حفل السيزر الفرنسي وقال هو اصلا جيم كاري، وهاي الاخبار كلها المنتشرة كذب بكذب، مجرد جيم كاري مسوي عمليات تجميل، يعني هو اصلا عمره 64 او 65، فمسوي عمليات تجميل، لانه كبير بالعمر فشكله طالع غلط. يعني اي واحد كبير بالعمر يسوي عمليات تجميل وفيلر راح يطلع شكله غلط، لانه خلاص عمره كبر، فلا استنسخوه ولا استبدلوه.